Bon، السلام عليكم. وين المباراة هذه مهمة، وين قعدت سمانة على ال championnat contre نجم بن عكنون، contre une très bonne équipe، وين لعبنا même l'équipe تاعنا، c'était une équipe qui joue bien football، وين عندها de bons joueurs، de bons jeunes joueurs، ويلعبوا physiquement dur تانيك، وين تخلينا نوجدوا ال championnat تاعنا بريحيه. الحمد لله، بين على بالكم بلي ما رحتش معاهم stage، وين هادي c'est la deuxième semaine تاعي معاهم، وين راني نتاقلم بالعقل بالعقل في ال groupe، وين حطوني في de bonnes conditions صحابي، وان شاء الله نفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله.